السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم مثلجات بالفواكه اقتصادية سهلة صحية بدون سكر وبدون كريمة، سهلين بزاف في التحضير. ان شاء الله لا جربتوهم يعجبوكم. بلا ما نطول عليكم خليكم مع الفيديو. نبداو على بركة الله، بسم الله، مع الطريقة ديال التحضير وفي نفس الوقت المقادير. اول حاجة هنايا بالنسبة للمثلجات الاولانية اللي غتكون عبارة عن مثلجات بالموز والكيوي، كنحتاجو حبه ديال الموز وربعه ديال حبه ديال الكيوي. هايدا خدينا الموز كنقطعوه دوائر هيدا رقاقين، كناخدو بلاستيكه ديال المجمد كنعملو فيها الموز. هيدا كنستفو هيدا مزيان باش دغيا يجمد، في نفس الوقت ما يلصقش مع بعضياتو، كندخلوه المجمد. كذلك بالنسبة للكيوي فهيدا قسمته على من بعد ما كنكمل التقطع صافي كنعملوهم في بلاستيكه وكندخلوهم للمجمد. من بعد ما جمدو كناخدو الكيوي كنعملوه في ال hachoir، نطحنوه في ال hachoir هيدا كنفتو، وكذلك كنضيف الموز. الا لاحظتوا ما نضيف لا سكر لا والو، يعني باش يكون صحي. وغنضيف ربع كاس ديال الحليب غير باش ما يتطحنش هيدا الناشف، وكنطحنو كلشي مع بعضياتهم. من بعد ما كنطحنو كلشي هانتوما هيدا كيكون صافي. هو المثلجات ديالنا كتكون جاهزة للتقديم، يعني سهلة بزاف. انا هنايا بغيت ديك اللون هيدا يجي خضيضر، المهم تقدروا تستغناو عليها. ضفت نقيطه ديال ملون اخضر وكنعاودو نطحنو مرة اخرى. هانتوما شوفوا القوام ديال المثلجات كيجيو كريمي. صافي دابا كنقدموهم. انا هنايا اخترت نقدمهم في زليفات، نتوما على حسب الرغبة ديالكم. بالنسبة للمثلجه الثانية فهي تكون ديال الفراوله، فعملت فريسة كمية اللي بغيتو يعني اختيارية، وكذلك كمية ديال البنان. هيدا عملته في المجمد يجمدو، وراه كنعملوه في ماكينة. ما نضيف لا سكر لا والو، وغنطحنو كلشي مع بعضياتهم. وقبل غنضيفو ربعه ديال المعالق كبارين ديال الياغورت كريمي، كيعطي مذاق مزيون. صافي دابا غنطحنو كلشي مع بعضياتهم. وهيدا من بعد الخليط ما تطحن كما كتشوفوا. صافي هاي المثلجات ديالنا الثانية كتكون حتى هي جاهزة للتقديم. اما تقدموهم هيدا في الكؤوس اولا تشريو داك باستا ديال المثلجات وتعمروهم اللي بغيتو. وفي الاخير المثلجات ديالنا بعد ما قدمتهم هذا هو شكل كيفاش كيجيو. هنايا زدت لهم طريطفات ديال الفريصه وكذلك ديال الكيوي، عملت له طريطفات ديال الكيوي، كيجي القوام ديالهم كريمي كما كتشوفوا، كيجيو لذاذين، واخا ما درت لهم لا سكر لا والو، يكفي ديك الحلاوة ديال الفروته. صافي هذا كنكونوا سالينا الفيديو اليوم، ان شاء الله يعجبكم. نتلاقاو في وصفات قادمة باذن الله. شكرا للمتابعة، دمتم في امان الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.